خوتي، خنوس اليوم دار مجهود كبير في الملعب. شوفوا التركيز ديالو، بصراحة كان ممتاز. خخديشة وماتيشا دار حطة ونسكارا ولا ززات. والعيناوي اليوم اللعب ديالو كان ممتاز في خط الوسط، تحركات ذكية وقرارات سريعة. أما أشرف حكيمي، الدفاع والهجوم معاه واحد المستوى عالي، كلنا نشجعوه. خوتي، وياسين قاسم اليوم كان عنده دور مهم في الدفاع والهجوم، واحد الأداء متوازن، وصراحة عطى الماتش قيمة كبيرة البيرة. شكرا بزاف. ابراهيم دياز اليوم كان ناقص شوية، ولكن ما كرهناش يرجع كي كان. وإلا وصلتي هنا خوتي، ديروا لايك ومتابعة، شجعوا خوكم المغربي باش نزيد نبدع.